بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا واسع العطاء، اللهم يا منزل الشفاء، اللهم يا رافع البلاء، اللهم يا مجيب الدعاء، أنزل رحمتك وأنزل شفائك وعافيتك على كل مريض يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا واسع العطاء، اللهم يا منزل الشفاء، اللهم يا رافع البلاء، اللهم يا مجيب الدعاء، أنزل رحمتك وأنزل شفائك وعافيتك على كل مريض يا رب العالمين.